نكمل الجزء يا طلاب، الجزء الثاني خاص بالمحاضرة اللي هو تبدي بالسلايد رقم 11 اللي خاصة بالتون. Tone. Tone refers to the writer's voice in a written work. It's what the reader or hearer might perceive as the writer's attitude, bias, or personality. You should speak as an objective social scientist. This means that everything you must say, you must be unbiased, scholarly, and supported by evidence. Supported by evidence. يعني التون هو يمثل صوت الكاتب بالكتابة، اللي هي من خلالها المتلقي راح يعرف انه شنو اتجاه هذا الكاتب. هل هو متحيز؟ هل هو مثلا يعني objective موضوعي؟ لذلك انه لازم كل شيء تقوله بالبحث او بالمقالة لازم يكون موثق، يعني بدلائل. ما يصير انه تكتب انت مثلا من دون توثيق. وايد يقول لكم مثلا من تكتب وثق، الغرض منه على مود انه التون مالتك ما ترجع يعني المعلومة، هاي المعلومة من توثقها يقدر المتلقي يرجع يعرف المعلومة من انت ماخذ هاي المعلومة. بنفس الوقت انه على مود تكون انت يعني you're not biased غير متحيز. بايس يعني شلون تكون متحيز إلى جهة على جهة ثانية. فعلى مود هو من خلال الكتابة مالتك يضطر المتلقي يعرف إنه شنو الاتيتيود مالتك. راح نعرف شلون نحاول إنه نقلل من البايس مالتك. هي شلون كل يعني اكو طرق معينة إنه أنت شلون تقلل من التحيز مالتك بالكتابة مالتك الأكاديمية. أول شي avoid making broad generalizations. لا تسوي تعمم هواي بكتاباتك، يعني لا مو دائما تكتب always never. يعني يعني مثلا أجي أقول students are always smart. دائما نقول الطلاب مو دائما شطار، ما يصير هيجي. معقول يكونوا هم شطار؟ فما يصير أنا أعمم. I cannot make broad generalizations. راح يكون أنا biased. فما يصير أنا أسوي يعني أعمم أو أنهي. مثلا never أقول students never submitted for example homework. ما يصير أقول طلاب كلهم ما سووا ولا واحد منهم سوى مثلا واجب بيتي. فما يصير هنا أسوي تعميم، والتعميم هي من أنواع أشكال البايست. زين، اللي بعدها avoid using oversweeping adjectives. تستخدم كلش صفات يعني كلش يعني حدية. outstanding, obvious، يعني كلش ذنب بالتعابير. avoid using adverbs يعني بالكتابة البحثية مو هو يستخدم adverbs اللي يدل على الحدية. مثلا يقول really, clearly، ما يصير. avoid qualifiers little, definitely. avoid using emotional language، اللغة العاطفية اللي تثير العواطف. it's heartbreaking that so many are starving. وأكمل كأنما أنت تريد قاعد تستجدي العواطف مالت القارئ. فأذني أهم النقاط اللي يخصن التون مالتك على مود إنه ما أكون بايس. أحتاج إنه أستخدم تعابير، أبتعد عن هذه التعابير على مود أكون غير بايست. الموضوع اللي بعده اللي هو راح يسمحوا له الهيجينج لانجوج اللي ذكرناه بالفيديو الأول. الهيجينج لانجوج شلون أستخدم، شنو معنى هيجينج لانجوج، شنو خصائصه، شلون أسويها. الهيجينج language also called cautious language، أما تسموها cautious language، hedging language، tentative language، كلها نفس المعنى. شلون استخدمها وين اوظفها؟ hedging language عادة او cautious language او tentative language كلها يستخدم نفس التعبير لكن يستخدم بكتابة البحوث. is a way of softening the language by making the claims or conclusions less absolute. يعني هي شنو عملية استخدام اللغة بشكل مخفف بحيث انه ما تبين انه آرائك او الخاتم مالتك انه انت كلش متأكد. يعني عدم تأكيد هذا الشيء بشكل قطعي. عدم استخدام لغة بعدم تأكيد يعني قناعة أو موقف معين بشكل قطعي. راح نشوف شنو. It's especially common in sciences. For example ليش؟ لهذا لأن أنت بكتاب البحوث عادة you give hypothesis presenting results نتائج. Though it's also used in other disciplines to avoid presenting conclusions or ideas or facts. راح أعرف شلون أستخدمها. أنا بدي أستخدم hedging language. عندي ثلاث استراتيجيات. There are three different ways to hedge your claim, or actually perhaps four.
لكن أهم ثلاثة أساسيات، هن ثلاث أساسيات أنا أقدر من خلالها أقدر أسوي اللغة مالت هيجينج. هي شنو هي؟ models، المودل verbs اللي تعرفوها، الادفيربال construction، الظروف، and lexical verbs، الأفعال القاموسية lexicals. راح نشوف شلون أستخدمها وكل واحدة عليها مثال. models، model verbs بالمودل verbs اللي هي مثل may و might و can و could is a way of being cautious. واحدة من استخداماتها على مود أنه أبين باللغة مالتي نكون حذر باستخدامها is to use the model verbs expressing uncertainty in place of stronger, more certain orders such as will with. يعني احنا عندنا models مثل will with صحيح، لكن ذني will with يؤدي معنى certainty، التأكيد. أنا لا، بالعكس بالهيجينج لانجويج بستخدم مودلز، هذا المودلز يؤدي معنى uncertainty، لأن يعني مثل may might can could uncertainty probability، إذن يؤدي هذا المعاني. تعرفون المودلز يؤدي هواي معاني necessity certainty uncertainty obligation إلى آخره. أنا هنا بالهيجينج لانجويج نستخدم مودلز ليؤدي المعنى uncertainty، عدم التأكيد، عدم التأكد. نشوف مثال عليه. مثال، شوف عندكم هذا المثال driving at night is dangerous، قيادة بالليل هي خطرة and there will be accidents and راح يكون هناك حوادث. هذا هسه جملة بسيطة statement بدون هيجينج لانجويج. راح أسوي في عبارات معينة أسويها هيجينج less absolute. شنو معنى less absolute؟ يعني مو كلش، يعني أقلل من تأكيدية هاي الجملة، مثل شنو؟ أقول driving at night is somewhat dangerous and there could be accidents. شوف هنا هاي بالأحمر صفت driving at night is somewhat dangerous، نوعا ما هي خطيرة and there could be accidents. بدال المودل verbs of well خليت شنو؟ خليت could. ليش خليت could؟ لأن بالكود إن هذا المودلز يؤدي معنى uncertainty والويل بالعكس يؤدي معنى certainty. فش قلت driving at night is somewhat dangerous and there could be accidents. شفتوا؟ أنا خليت كأنما أنا هنا بالجملة الأولى من أقولها أنا متأكد بنسبة 100%، لكن هنا بالجملة الثانية لا، أنا ما متأكد، أنا أريد الجملة تكون التأكيدية مالتها أقل. اللي بعدها عندنا النقطة الثانية هو الادverbs. There are many adverbs which can be used to express caution. عندنا هواي من الظروف اللي يؤدي معنى uncertainty أو probability. These associated with cautious مثل probable probability، possible possibility، seemingly apparently arguably perhaps maybe presumably conceivably. هذين كلهم ظروف يؤدي معنى شنو؟ uncertainty. They are used to give the meaning of uncertainty or the meaning uncertainty or probability. فذن الظروف أستخدمها على مود الغرض الأساسي to make a language hedging. You see؟ راح ناخذ نشوف هنا عندنا أمثلة. إذا عندنا شوف المثال الأول، مثال الثاني. هذا أول مثال، والمثال هذا الثاني اللي هو الهيجينج لانجويج. شوف المثال الأول the number of unemployed people will continue to rise as the poor economic condition persists. شوفوا بالأحمر will continue. The number of unemployed people will continue to rise as the poor economic conditions persists. شوف الثاني the number of unemployed people will probably continue. في الظرف اللي هو ظرف يؤدي معنى شنو هو probability، يؤدي معنى uncertainty. من المحتمل إلى أعداد عاطلين العمل راح تستمر بالزيادة إذا كان الوضع الاقتصادي مستمر، الوضع الاقتصادي سيء مستمر. فأنا ايش سويت؟ خليت probably. The number of unemployed people will probably. فهاي الإضافة probably أضفتها ليش؟ على بدي أسوي هاي اللغة هيجينج. بينما بالأولى أنا ما استخدمت probable. ليش؟ لأن كأنما هو هنا
هاي اللغة تكون هي مو خطأ طبعا، لكن هي it's inappropriate using language that makes you your 100% خطأ. استخدم لغة بكتابة البحوث بحيث أنا متأكد من أنها 100% خطأ، يعني من نتائجها لازم أكتب وعندي يعني probability uncertainty see. فقط ضفت لي كلمة اللي هي ظرف هنا probably على مود أعطي معنى uncertainty. الثاني اللي هو lexical verbs. عندكم هواي lexical verbs بيستخدموا تكثر بالبحوث، اللي هن مثل ذني. شوف مثلا أنت هواي تلقون بالبحوث مثل study indicates الدراسة توضح، study proposes الدراسة تخترع، the study indicates, the study proposes, the study suggests, the study tends to, the study appears, estimates, argues, assumes, presumes. كل ذني lexical verbs اللي أدى المعنى probability، اللي أدى المعنى uncertainty يكثرن بالبحوث. ليش؟ لأن هاي من خلالها أنا أبين الأوبجكتيفيتي الموضوعية مالتي، من خلالها أنا أقدر أبين الأوبجكتيفيتي الموضوعية مالتي. الأخيرة النقطة الرابعة اللي هن أقدر من خلالها أستخدم أخير اللغة أسوي هيجنج بالكتابة، اللي هن الموديفايرز. Instead of suggesting that something is true in all cases, you can make your argument more credible if you admit that it might not always be the case through using modifiers. يعني بدل ما تقول إنه هذا الشيء حقيقة وقطعي يعني بكل الأوقات، لازم تغير الارجيومنتيشن مالتك وتكون يعني مقبول في كتاب البحوث إنه تستخدم بعض الموديفايرز اللي يقللن من قطعية هذه الجمل، يعني هاي العبارات مثل شنو؟ مثل many, most, several, some, the majority, minority, good number of, a significant number of, a few, a little. ذني التعابير اللي خاصة بالموديفايرز، ذني good, many, much, few, little. ذني يقللن من قطعية الجملة، يعني الجملة راح نشوفها، شوف شلون راح تتغير من ناحية شوف الجملة الأولى نعيدها. driving at night is dangerous and people will have an accident. الجملة الأولى كلمة من تقولها أنت متأكد ما يقارب 100% أنه القيادة بالليل خطرة ومحتمل يعني تؤدي إلى حوادث، هاي من تقولها يعني 100% أنت متأكد. لكن هنا الثانية، شوف الثانية driving at night is somewhat dangerous. خليت هنا somewhat دلالة على الهيجنج language. and a good number of people هنا خليت الموديفايرز إنه عدد كبير من الناس، عدد يعني لا يستهان من الناس. a good number of people could have an accident at some point in their lives. بس واحد يقول لي شنو وين الخطأ؟ أقول له اثنيناتها صحيحة، لكن هاي الأولى ما مناسبة بكتابة البحوث، هاي مناسبة أكثر بكتابة البحوث. This is much more appropriate than the first one in you writing a research paper or writing essay. فهذين التعابير ليش؟ لأن هاي الأولى تبين إنه هذا الشيء حتمي وقطعي 100% وأنت متأكد، وماكو شيء بالبحوث بكتابة البحوث في كتابة المقالات تبين إنه أنت 100% متأكد. لكن هنا اللي هي لازم تستخدم الهيجنج language، نقول إنه driving at night is somewhat dangerous، نوعا ما القيادة في الليل هي خطرة، وعدد كثير من الناس من المحتمل أن يتعرضوا إلى حوادث في نقطة معينة في حياتهم. The driving at night is somewhat dangerous and a good number of people could have an accident at some point in their lives. You see. هذا هنا ينتهي المحاضرة الخاصة باليونت العاشر، واللي عدة أسئلة إن شاء الله نحاول إنه نجاوب عليها.